جميل جدًا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أفضل الحاجات اللي أنت ممكن تعملها في حياتك إنك تبدأ على طول، ما تستناش لمّا يكون أمور معيّنة تحصل أو ظروف معيّنة تحصل عشان تبدأ فيها، لأ، أفضل طريقة عشان تحقق اللي أنت عايزه إنك تبدأ دلوقتي. طبعًا الكلام دوّة بيبقى رايح ناحية أكتر صناعة المحتوى وكده، بس في حقيقة الأمر إحنا دايمًا في حياتنا نبدأ حاجة جديدة كل يوم، سواء أنا هاصحى بكرة بدري للشغل، هاعمل أمر جديد، هاخُش مشروع جديد، هاخُش في وظيفة جديدة، عايز أدوّر على شُغل، ابدأ من دلوقتي، دلوقتي هو الوقت المناسب لدوّة. الظروف مش هتتحسّن عن كده للأسف، والأمور مش هتكون غالبًا أسهل من كده، ابدأ دلوقتي لإن هو ده الوقت المناسب. طيب هو أنا باحب جدًا إن أنا في الفيديوهات إن أنا ما أجهّزش الكلام، أحب إن أنا أطلع كده قدّام الكاميرا وألقي، بما في دوّة من بصراحة راحة كبيرة وسكينة بتقعد تجهّز وscript وmontage وكلام كده فاضي كتير، بيأثّر على الإنتاجية أكتر ما بيفيدها، مع إن المفروض الحاجة زي كده بتزوّد الإنتاجية. وحقيقة الأمر إن هدفي من الفيديوهات ديّة إن الواحد يسيب أثر، قد يساعد حد أصغر منّه شوية سِنًا، لإن أنت لو فضلت برضه مستني إن أنت تكون شخص ذو تأثير على حسب تفكيرك أنت، أو إن أنت تكون تفكيرك مُكتمل سواء في مجالٍ ما أو سواء في الحياة عمومًا، عمر ده ما هيحصل. ودايمًا الجيل الصغير مش عايز يسمع للناس كبار الفلاسفة والمفكرين، بالعكس هو عايز حد أقرب لسنّه، هيتلقّى منّه النصيحة بشكل أسرع ويتقنها أو يسمع منّه أفضل، لإن هو قريب من سنّه ففي تقارب أفكار يعني. النهارده أنا عايز أتكلّم مقدمة طويلة شوية، ولكن النهارده أنا عايز أتكلّم عن مفهوم مهم أوي وهو الاستمرارية. بُص، أول concept لازم تعرفه في حياتك إن أنت تقدر تجيب فلوس أو تقدر تنجح في أي مجال في الحياة. بغض النظر عن المجال دوّة، المجال ده أنت درسته والّا ما درستوش، طبعًا المجال ذو دراستك بيكون أسهل إن أنت تكبر فيه، أنا ما اشجعش إن أبدًا تسيب مجال دراستك مهما كان يعني. طيب عايزك تخاف دايمًا من التشتت، وإن هو عدوك الأول، وللأسف ديّة حاجة بتحارب كثير من المبدعين بدل ما تساعدهم، بمعنى لو شخص ما فلان مثلًا، فلان دوّة ليه في التصميم، ليه مثلًا في البرمجة، هو شغال دكتور، ليه في بعض المجالات الأخرى اللي هو بيقدر إن هو يكسب منها فلوس. فلان ده للأسف الشديد بدل ما هيبذل مجهوده في مجالٍ ما يبني فيه الإمبراطورية بتاعته، وبدل ما ساعته دايمًا إحنا يعني بنحدد الهدف أو باعرف المجال دوّة هيفيدني أو المجال دوّة متى فايدته بالنسبة لي عن طريق بعض القياسات أو بعض الKPIs زي ما بيسموها. هتلاقي كل مجال الKPIs بتاعته مختلفة عن التاني، هاقول لك مثال سريع، والله شركة استيراد وتصدير الKPI بتاعتها مثلًا أنا باكسب فلوس كام. والله مثلًا صانع محتوى الKPI بتاعته أنا باجيب مشاهدات قد إيه، والله واحد تاني مثلًا بيعمل إعلانات الKPI بتاعته أنا حوّلت الconversion rate أو كام عميل جِبته. الKPI الوحيد أو شبه الوحيد اللي إحنا ممكن نعمّمه على معظم المجالات هو الفلوس. يعني صانع المحتوى دوّة أنت هتجيب مشاهدات عشان في الآخر تكسب فلوس، فإحنا ممكن نقارنه بواحد تاني فاتح شركة عن طريق أنت بتكسب وأنت تكسب كام. فدايمًا الKPI اللي ممكن إن هو يكون universal هي الفلوس. ما باقولش طبعًا إن مكسب من المشروع فلوس، لأ بالعكس أنت حتى لو خسرت فلوس فأنت كسبان من project ما إن أنت ممكن تكسب منه خبرة يعني. نرجع لموضوعنا، وإحنا قُلنا عن موضوع التشتت، وإن فلان الفلاني هيقدر يعمل كذا وظيفة أو كذا أمر ممكن يكسب منهم، ولكنه بسبب التشتت بيضيّع مجهوده، والله بيضيّع 10% منه في المهارة الفلانية، و15% منه في المهارة الفلانية، و20% منه في المهارة تالتة، فأصبح الناتج مجموعة من المهارات الصغيرة اللي هي للأسف هتخلّي تَمَن ساعته ما هو أنت بتبذل مجهود دوّة إحنا ممكن نثبّت تَمَن الساعة، والله أنا الساعة دي لو اشتغلتها مثلًا بقّال هاكسب ممكن 200 جنيه في الساعة، لو اشتغلتها دكتور ممكن أكسب 400 جنيه في الساعة وهكذا. فتَمَن ساعته للأسف هيفضل منخفض، غير لمّا تبقى أنت مالك محل البقالة دوّة، هتبقى ساعتك أعلى بكتير، ساعتك أغلى بكتير، هيبقى بدل ما بادخّل 200 جنيه في الساعة بمجهود أقل باخد فلوس أكتر. الهدف من الكلام إن أي مجال هتركّز فيه مهما كان المجال دوّة ليه علاقة بيك أو ما لكش علاقة بيه،
أي مجال هتبذل فيه مجهودك وسعيك وهتركّز فيه، حُط تحت كلمة تركّز ديّة 1000 خط، فالمجال دوّة هتقدر منّه تبني الإمبراطورية بتاعتك اللي أنت تكسب منها كتير. أقول لك مثال يعني مثال هيصدمك، مجال الزبالة، تجميع الزبالة والمخلفات وكده. في مهندسين كتير قدروا إن هم من المجال دوّة يكسبوا حرفيًا ملايين. أنت عارف دلوقتي تِن الكنز مثلًا عامل كام؟ عارف إن أغلب المكونات الإلكترونية بيخش في صناعتها الدهب، وبنقدر نستخرج الدهب دوّة منه؟ فأنت حتى لو اشتغلت في مجال زي لَم القمامة، أنت هتقدر تبني إمبراطورية منه. ولكن لو اشتغلت دكتور ومهندس ووزير و هتبقى غالبًا صفر في الحاجات دي كلها، لإنك هتسعى 5% بس، هتفضل دايمًا junior، تفضل دايمًا تسعى 5% بس في كل مجال، فعمرك ما هتكوّن الإمبراطورية بتاعتك. فخلّي بالك عشان كلمة الاستمرارية، أنا في معنى لازم تدركه أهم منها، وهي كلمة التشتت. تاني، التشتت هو عدوك الأول. وهو اللي هيمنع استمراريتك. يبقى أنت إنسان ناجح وعمّال تسعى وعمّال تحارب في الدنيا وعمّال تصحى كل يوم وتروح الجامعة وتيجي وتروح الشغل وترجع وتذاكر كذا وكذا وكذا، ولكن كلّهم مجالات مختلفة متفرقة عن بعض، فأنت للأسف بيحصل حاجة اسمها dilution، إن أنت بتخفف سعيك دوّة، بدل ما بتصُب في نفس الكاس أنت عمّال تقسّم في كذا كاس صغير، فعمرك ما هتملى الكاس. شكرًا.